السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان. في هذا الفيديو بغيت نهضر على الناس اللي كيفكروا يشريو الصفحات مفعلين ولا شي قناة مكملين فيها الشروط. هادو بعض الحوايج اللي خصك ضروري تعرفهم اخويا قبل ما تشري صفحة ولا شي قناة في اليوتيوب ولا التيك توك. هادو اهم الحوايج اللي خصك ضروري تعرفهم قبل ما يتم النصب عليك، حيت كاينين بعض الطرق اللي كينصبوا بهم الناس اللي كيشريو الصفحة، اللي كيبيعوا عفوا الصفحات. ما غاديش نقول كلشي الا ما رحم الله، ولكن كاينين بعض الناس كيبيعوا الصفحات وكينصبوا الاكثرية بهذه الطريقة اللي هي حساب العوائد الاخوان. المهم الا لقيتي شي صفحة مكملين فيها الشروط، الا فيها 5000 متابع والدقائق مكملين، فاش غادي تدخل لهاد البلاصة هادي اللي كتشوف، يعني الا بغيتي تعرف هذيك الصفحة الطريقة ديال حساب العوائد اللي قلت لكم، كتدخل لهاد البلاصة كتلقى تحت هاد النجوم اعدادات حساب العوائد. يعني الا بغيتي تعرف الصفحة واش مكملين فيها الشروط، اول حاجة راه كتدخل لهاد البلاصة كتلقى اعدادات حساب العوائد. الا لقيتي اعدادات حساب العوائد تحت هاد النجوم، عرف بلي هذيك الصفحة راه مكملين فيها الشروط. ولكن اش من شروط؟ واش متابعين حقيقيين ولا غير حقيقيين؟ المهم هادشي ماشي موضوعنا، ولكن اهم حاجة اللي كنعطيكم الاخوان اللي كنهضر عليها هي هادي. المهم اهم حاجة فاش كتلقى اعدادات حساب العوائد تحت هاد النجوم، كتكليكي عليها، كديري اعداد حساب العوائد، كتدخل مباشرة، كيدخلك لواحد الخانة كتكون فيها الاسم ديالك وتاريخ الازدياد ديالك، الكنية ديالك، المدينة ديالك. الا لقيتي هذوك الخانات الاولين يعني خاويين ما فيهم حتى شي سميه ديال هذاك السيد اللي غيبيع لك الصفحة، يعني الا ما لقيتي حتى شي سميه في هاد الخانات الاولين، عرف بلي هذيك الصفحة راه حساب العوائد ديالها راه مزيان، يعني باقي ما مصايبش فيها حساب العوائد. اما الا لقيتي السمية والكنية ديال هذاك الشخص اللي بيبيع لك الصفحة ولقيتي السمية ديال المدينة ديالو، عرف بلي هذيك الصفحة راه فيها حساب العوائد، يعني مقاد فيها حساب العوائد وغير نساها. حيت هذه هي الطريقة الاخوان باش كينصبوا على الناس. الاكثرية كيدخل حساب العوائد، يعني الناس اللي كيبيعوا الصفحات كيف قلت لكم الا قليل، يعني الناس اللي كينصبوا اللي كيديروا هادشي كيدخل حساب العوائد ديالو في الصفحة، وكيدخل المعلومات ديالو ديال البنكه ديالو كيدخلهم، وكيقول لك ها هي الصفحة. يعني فاش كيبغي بها يبيعها لشي واحد كيقول لك ها هي الصفحة، ولكن غادي نبدل لك المعلومات ديال البنكه. يعني كيقول لك الى المعلومات ديال البنكه راه دخلت فيها حساب العوائد، راه غادي نبدل لك المعلومات ديال البنكه. والاكثريه يعني فاش كيقول لي هاد الهضرة كيتيقوا، حيت الاكثرية كيسحب ليه راه المعلومات ديال البنكه هما اللي مهمين في حساب العوائد. يعني الا غيرتهم راه هذيك الصفحة راه مزيانه والارباح يعني غادي يدوزو بالسميه ديالي. لا خويا، راه واخا بدل لك المعلومات ديال البنكه في الصفحة الى فيها حساب العوائد، يعني الى مقاد فيها حساب العوائد وبدلتي فيها المعلومات ديال البنكه، راه كون على يقين باللي ما غاديش تقبل لك في المراجعة، وباللي الارباح ما غاديش يدوزو بالسميه ديالك. حيت علاش؟ حيت حساب العوائد فاش كتبغي تدخل المعلومات ديال حساب العوائد كيقولوا لك دخلهم ب la carte، بالبطاقه الوطنية ديالك، يعني السمية والكنية ديالك. يعني في الاول، يعني من الاول كتدخل السمية والكنية ديالك، مجرد كتكملهم، مجرد كتدخلهم، فاش كتوصل البطاقة، فاش كتوصل المعلومات البنكية كيقولوا لك السمية اللي عندك في البطاقة الوطنية ديالك والكنية، يعني ما يمكنش ليك دير شي سميه اخرى. يعني واخا بدلتيهم، يعني واخا بدل لك هذاك السيد السمية اللي في المعلومات البنكية، واخا بدلتيها راه déjà هو دخل السمية ديالو يعني في الاول وتقبل ليه حساب العوائد، يعني وتقبل ليه حساب العوائد، لهذا ما يمكنش لك باقي تغيرهم. يعني ما يمكنش لك باقي الا مشيتي حتى دخلتي حساب العوائد يعني ودخلتي المعلومات الضريبية يعني وطلع عليك صفحتك قيد المراجعة، يعني الا لقيتيها راه ما باقيش يمكن ليك تغير هذوك المعلومات ديال البنكه، راه واخا غيرتيهم راه ما غاديش تقبل لك الصفحة ديالك. حيت حساب العوائد الاخوان راه من الاول السمية والكنية يعني خص يكونوا فيهم نفس السمية والكنية، يعني الا فيها، يعني الا دخلتي شي سميه والكنية يعني ماشي هما هذوك، مثلا دخلتي السمية والكنية في المعلومات البنكية ودخلتي في المعلومات الاولين السمية الاسم ديالك والكنية. في المعلومات الاولين، يعني فاش كان الله كدير كتدخل حساب العوائد ودخلتي سميه وشي كنيه اخرى راه ما غاديش تقبل لك. لهذا الا بديت تقبل لك، يعني الا امتى يمكن لك حتى تقبل لك في المراجعه، يعني غادي هذيك الصفحة امتى يمكن لك تبدل فيها حيت معلومات البنكه، يعني حتى تقبل لك في المراجعه، حتى تقبل في المراجعه، ويعني يمكن لك ويصيفطوا لك الاشعار يقولوا لك راه يمكن لك تحقق منها الربح، عاد ديك الساعة يمكن لك تبدل هذوك المعلومات ديال البنكه. هذا.